السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم شباب، يوم جديد تصوير وتفقد الطيور. طبعا هذين الخانات كلهن موجودات الطيور. اريد اصور لكم شو اسمه التيدي. البارحة بيت ورجع، طبعا جو حلو ومغيم. شوفوا هسه انا شوية منطي الموبايل ناره، انا قلت ما يرجع. هذين الخوات راحن ثلاثة وبقى هو. طبعا هذا التيدي شباب، هذا تيدي. شوف شباب كلش تعبان. نجيب هنا شوية نارة، مو شي داخل البرج. هذا طير هذا الطير. شوف شباب هذا ما شاء الله تبارك الرحمن. البارحة طار تقريبا من الظهر، ما قبل ينزل، ما قبل ينزل. وراء هذا المغرب ايش قد حركت للطيور وما قبل ينزل. المهم بيت انا قلت هذا ما يرجع، لو يقع بيت جوعي، لو اشوف حيوان ياكله بزون، لو ما يرجع هو يفتر راسه. المهم رجع هذا، ان شاء الله هذا الطير يثبت عندنا يبين ذكي. ما مخلي بيه لا رقم موبايل ولا حلقات ولا، بس هاي هيك هذه الحلقة هاي الصفرة ذهبية. شوف الجوع، خاف يوقع بيدك. هذا طيري، هذا الطير ابن هذا النيش شو اسمه دابولة. وهذا الطير خطية، هذني الفروخ. شوف بقى بس هذا الفحل، هذين الفرخات هم جامدات من البرد، يمكن ما ينام عليهن الفرخ خطية. هم هنا ابوهن راح، لا والله هذا ابوهن، امهن راحت. تارة عراقية برجلينها ريش شوية واصل. شوف هذا الجولدن. البارحة طبعا راحت الطيرة تقريبا تشبه هاي، تشبه هاي برجلينها ريش بس، مثل هاي الطيرة، مثل هاي الطيرة تقريبا، بس شوية أنعم. هاي شوية طيرة لا خشنة، وبرجلينها صار ريش مو هواية، بلكي يوم وجواها زق، بلكي يوم واحد يطلع مو جوعي لازمها وخوش آدمي. طبعا هذني، هذا واحد، بسم الله تعال، هذا بن فرخي تاريران الحمر الكاشان، كان شوية وضعه مو تمام الصحي، وجبته هنا جو هذني ما شاء الله زين، كاشان أحمر تاريران مكعكل. وهذا بن ذني السودة، هاي السودة وينها؟ هذا البخاري، وهاي السودة هي أم عيون البيض ثلجيات، اللي منو أبوها وأمها، هذني أبوها وأمها، هذاك أبوها. شوفوا عيون قزاز، الفحل مبدل ريش ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا طيور الدوامة، هذا الفحل شوف التار، بس خطية باع عينه مقفلة خطية. شوفوا حرامات تنفسية. هاي الإيرانية الوحيدة اللي عندي ويا هذا الفحل الأزرق. هذني أمهات عيون سود فراشات. المهم. على قولتهم يقول هذا مو موضوعنا. اشوفكم تاريران اطيرهن طبقة جديدة المهندسة. هذا الفحل همينه اللي الحني. طبعا هذين الطيور ما ادري داخل خانة وجو مغيم ما تطلع ناره فد نوب، يعني تنطيها ناره تنطي فلاش ما يفيد. المهم ذن الطيور يمكن واضحات بس الشمس بعيني. هسه نحاول نطلعهن نطيرهن. بارحة ما شاء الله خوش طار المطيار. هذا نشوف شباب ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي الطيرة وهذا الفحل. هذن الطيور. هذا طبعا جو مغيم فد مرة ومظلم، نحاول نطيرهن. شوفوا هسه ما شاء الله، شوف صعودهن بس شوفوا. طبعا زومهم شوية منطي. شوف صعودهن، شوفوا. هذني خليهن ولايف يصيرن يزاوجن وطيرهن سوا، حتى بالمطيار سوا يصيرن او يزاوجن بساعة. شوفوا شوية ناره حتى تشوفون. ما شاء الله الجو حلو يخبل، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف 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 شوف، بس باوع الصعود وصلي على الحبيب محمد. اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد. وعلى آله وصحبه وسلم. شوف شوف شباب، شوف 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 شوف، لوحة فنية. خلين هيك شي واضحات، حد الآن بالتصوير واضحات. طبعا هذا التار مصبوغ تك جنح، ما ادري شنو هذا مال منو، هذا غريب مبين كأنه وردي برتقالي. المهم ما لنا شغل بيه، خليه. شوف طيورنا هذني، والله انكسرت رقبتي. هسه اطير لكم واحد بطل وياهن. طبعا هذا البطل الوياهن. هذا شباب شوفوا هذا البطل وياهن هسه طيره. وهذا الولد البارحة لزم طير من عندي، راح هذا الطير. بسم الله. ابراهيم طبعا ثاني مرة يلزم طير. العام لزم هاي التشينية، هو يعرفها وبيها رقم موبايل، وبعد الرقم كانت مو جلدة علي، والطير قامت من الخانة ولزمها وخابرني ابن حلال. طبعا ابن حلال يبقى ابن حلال. وهذا الطير لزم لي البارحة ونشر الولد هذا هم قصيت ثقلته، كان جوازاق، طلعت الفرخ رجعته على هذيك ام العركات. طبعا ابن حلال وشريف ورحم الله والديه، ابن حلال يبقى ابن حلال، ومن تعرفون هم يبقى ابن، ما اريد نقول يعني والله ما يتغير، الطيب طيب، ابن حلال ابن حلال. طبعا وراح من عندي مثل هذا الطير، هذا الاحمر تقريبا نفسه برقم موبايل كبس مال ولد، انا خابرته بوقته قال بعيد وما جاء عليه، وصور الطير رجع عليه، لو واحد لزمه خابر الله اعلم. انا ما طلعت الحلقه وتقصدت واطيره، لان اذا يم غير واحد الله اعلم يكسر الحلقه، يجوز يبيع الطير، يعني ما ادري شو يسوي. المهم انا قلت خليه يبقى ويا الطيور ما دام هو رجال بعيد، اذا راح راح والطير راح. طبعا اتصور رجع عليه يعني. نطلع هذا البطل، تعال بسم الله. طير ثقيل بعده يعني، بس ما شاء الله مطواره ما يهتم. مكعكر شو تريد انت؟ ها وراح واحد تقريبا، روح لغد مزاوي جاهي مزاوي جاهي مزاوي جاهي. وين هالحمراء المكعكلة؟ هذيك الحمراء المكعكلة هاي اللي بيها حلقتين برجلها. الباب ينفتح. هاي الطيرة تقريبا هو الطير، شلون لون هذا الطير؟ مكعكل، كعكلته مو عدله. هم رايح الحيوان، طارن طيور صعدن فوق مسحن، وجه نسر ما ادري خافن من عنده ضربهن، ما اشوفهن يعني لين فد مره صعدن وراحوا. من ضمن هذا ابو رقم الموبايل الطير. طبعا هاي الطيره الحمراء هديتها، فكيت جناحها مزوجه هذا الطير اللي قصيته، هي جلده علي البارحه خوش طارت مطيار ما شاء الله. ورغم هذا كاشان يعني مهلوسه. المهم خلي يطير هذا، روح والهواء بظهرك، روح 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 روح. شوف ذنيك الطيور. مشكلة اكو طيور فوقاهن، شوف شوف هذنيك اكو طيور فوقاهن، هذنيك طيور اكو. هذنيك الاثنين هسه متخاويات، وهذا الفحل راح يصعد. هذا المهم هذني طبقة جديدة، احنا ما نريد بس نريد شوي هيك نقول لكم الاحداث. هذني طبقة جديدة، لا تطلع لا تطلع لا تطلع حتى نصورك يا معود. روح بس تريد تفتح الباب هذا الطير شباب، هذا الدارسيني. شديت الخانة يطفر ولك. هذا من تبزير طيوري من زمان عندي، وهاي بنته، واخيرا طلعت طيرة تشبهه. كانت زايفة مزوجة غير طير عيونها، هسه طوقتها وياه. هاي هي وهذا هو. طبعا هاي السينة ما شاء الله تبارك الرحمن جوها بيضتين بيضت. وين هذا الفحل صار طاير؟ شو نطلع وياه؟ شو نطلع وياه؟ شو نطلع وياه؟ شو نطلع وياه؟ نطلع هاي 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 هاي. نطلع هاي. يلا يلا يلا. نطلع هاي. طلع هاي الطيرة. شالت الريش كله برجلها. هاي الطيرة شوفوا هاي حلقاتها شباب. هاي ما شاء الله هسه. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. روحي. طبعا هذا طيرته هيانه، شو اليوم مو عاجبه يصعد، هسه هاي تاخذه. هذاك شنو النوب زاجل. شوف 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 شوف، ما شاء الله نسر عبالك سريعة. شوفوا وهذا النيج، ذنيج شوف اثنينهن. هذا شوف راح يصعد غصب ما عليه، عاجبه ما عاجبه راح يلحق هاي الطيرة ويروح. شوف ذنيج فوق. هذا بعد يروح. شوف ذنيج تروح. هذاك طير غريب. الدنيا ظلمة عبالك ليل. المهم شباب هذني طير ذني، وحبيت اقول لكم صار ويانا. هذني الطيور الراحن، وهاي النثية لا تنسون التارة جوها زق برجلينا شوية كوريش. وهذين الطيور البقية سينة وما سينة. شوفوا شنو هذا وليك راح. هذاك العنبر والبصمة، هذين الصفر مرشحات للبيع. هاي الطيرة دوام وفول. هذين السينة. شوف هذاك ويفر وين سرسري باعو ذاك عشاك. شوف خلف السياج وين نايم، هناك ينام. هذا توماس العفو اخو ويفر. وذاك التار اللاخ همين هناك ينام، كان ويا الزواجل وراء العنبر. هيك يعني نظرة سريعة وخاطفة على الطيور. هذني قلت قصتهن. شوف ذاك دم سفيد، هذاك العبداني، وهذا النزاغيران. كوش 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 الكلاب كوش كوش كوش. يلا تعال هنا. شكو هنا الزواجل. هذني طبعا ذابات واحد اسود وواحد صغيرون تعبان، هذاك التار ابوه العراقي مثل طيور الجني، ربي يضرب زاجل بتار. انا طبعا اشمر البيضات. بس هالمرة هن طلعن. قلت خطية مارته اشمرهن بيهن فرخات. وهذا الفرخ هنا جبته، هيان هذا الاسود، هذا شوف عنده طيور، لا هو زاجل ولا هو تار. اول مرة اشوف هيك طيور. هذني بعدهن ما طلعت شو اسمه فرخات. شوف شباب هذا التار، وهذني هذا اللي بينهن طار البارحة، راحن قبلهن بناتهن، وهذن جواهن فرخات. احنا نبزر ونكبر ونربي للجوعية. طبعا هذني سينة طبقة جديدة من الزوجات. ومكان هذني فرغت هاي الخانة كان بيها ذني التيدات بنات المخلفات، بنات ذني، بنات هذني قصيتهم ذبيتهن هناك. بعد هذا وما عندي زوج من ذني، عندي بس ذنيك الكبار. ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وهذني العبدانيات، طبعا الطيرة بعدها ما بيضت. وهذني ام العركات هاي الكاشان طبعا. وهذا الفرخ اللي جبته اللي كان يم هذاك اللزمه هذا الولد ورجعنا هذا الفرخ، ان ذني بالاصل امهاته. شوف يا شباب هذا سبحان الله شلون طير، ما شاء الله ايش قد حلو. باعوا باعوا دقه براسه وباعوا كتف تك جنح، راحت لبوكة الطيرة مثل مكعكله تك جنح مشتفه وبيها رقم موبايل، وهمينه ضموها. ما تخلص احنا هاي السالفة ابد ما تخلص، يعني هاي معضلة وتبقى واكو نفوس يعني جايفه حشاكم، شو نسوي لها؟ ما تخلص. فهو هاي ذي طير اعتيادي يتحمل. حشاكم يقول اللي يصعد الازمال او الكر يتحمل اضراطه. ها شو نسوي احنا مجبورين، لازم انت تربي دجاج، هو طير بعد ما طيره. وهذا اني ما شاء الله الباكستانيات زينات، اللبخات وضعهن جودن تاريران. طبعا انا ما كان لي نية اصور الخانات، بس قلت اصورهن على مود الفيديو شوية يصير حلو، ما يصير بيه ملل. طبعا هذا الطير اللي جبته من صاحبنا احمد، شوف هم بيه تنافسية، شوف تنافسية شلون بابا، شوف شو يسوي، شوف شلون يتحرك هذا زردومه، شوفوا. تنق نفس اللي عنده هيك حالات هاي تنفسية شباب. المهم طبقت ويا هاي الطيرة ما شاء الله، هاي عندي دوامة فول، كانت دارسيني راسها هيك، شو غيرت هالسنة صارت بيضة سبحان الله، نفس الشكل. ايش بقن ان هذني وهذني مريضات بعدهن ما صحصحن. هذا الزاغ شوفوا تعبان، وهذني بعدهن دق علاجات وما يفيد. ذاك الزاغ العبداني. هن هذني، وهذني الرمانيات ما شاء الله ذبات. هذا اقشم فول طماطه. هنا اكو تاريران، هاي ام الحويجه نايم على البيضات، هاي الفحل مالها. وهذني مرضى فد نوب. هذا الفحل شوي وضعه زين. هاي الرمانية شوف شلون حرامات. وذاك الفحل باع شو يسوي، شوف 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 ذاك الفحل انتهى ذن الطيور، يعني انتهى، خصوصا ذن الزوج الاثنين. بس هذا زين باقي بيمل. ولو امل طلقت ما ادري تزوجت. هذني المكتفات، والله البارحة قلت راحت الطيرة، ما ادري وين اختفت، كانت خاتلة طلعتها. المهم هيا الحمد لله موجودة، وهذا ابنهن. خلي الفيديو نص ساعة شباب، ما نطول لكم. الطيور طبعا هذني طيارتهن اخير شي، هذني وهذنيش الزوج. الله شاهد بيناتنا شباب، ما يبين ذنيش الزوج. هذا المهندسة، بس هذني طيارتهن هسه يعني قبل شوية، بس ذنيشه ماكو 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 شباب، حتى صاروا لكم وياهن. شوف بس ذني ماكو ماكو هذنيش، سبحان الله. هذا مطيار تاريران، من يقول لي صور لنا تاريران، هذا تاريران. يعني ايش تفتهم منه؟ من يطير يصعد بالجو، بالتصوير ما اقدر اطلع لك اياه. شوف ذنيش اكو هناك طيور شفتهن. ما ادري بين هذنيك. شوف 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 ذنيك، هذني شوف شباب. طبعا بالغيم طبعا، يا سبحان الله، طبعا بالغيم طبعا. المهم تحياتي لكم شباب، لا تنسون الدعم والاشتراك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.